صباح الخير خوتي، السلام عليكم، ان شاء الله كامل راكم بخير بصحة جيدة. انا والله ça va الحمد لله. خاطيني انا بال vélo، ها غندير بها جولة رياضية شواطئ البحر تاع سكيكدة. قلت نديكم معايا ان شاء الله تشوفوا الشواطئ. جو مليح اليوم الله يبارك. ان شاء الله الفيديو ينال يعجبكم، واللي جديد معنا في القناة نقول لك مرحبا بك في قناتك. ما تنساش من فضلك الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس ليصلك كل جديد. كملوا معي الفيديو حتى الاخير ان شاء الله. شاطئ ممنوع السباحة. هذا الشاطئ سميتو شاطئ فار، منا وروح وما على روح. هذاك الشاطئ الاول ممنوع السباحة فيه. هذوك كما نوصل للشاطئ نقول لكم لازم نمشي. لقيتوني وصلت انا مال البحر بال vélo. هنا في شاطئ فار عادي. والله قلت انا راه ندير sport، جو مليح. قلت نصور لكم فيديو ونطلقوا لكم قبل رمضان ان شاء الله. ما فضل والو رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا على الجميع ان شاء الله يا ربي. كملوا معايا الفيديو الاخير نوريكم الشواطئ. هنا رانا في شاطئ ماركات. ها الجو على كيف الله يبارك، جو تاع بحيرة. الشاطئ هذا première militaire. بعد هنايا الشاطئ لهنا deuxième militaire. وهنا هذا الشاطئ باراجي. نديكم انا حتى لل port ونعاود نرجع نريح هنا، ندير فيها نشري شوية ونروح. famille راني في باراجي، نكمل بيكم حتى للصورة ان شاء الله لل port، وبعد نرجع نريح هنا في باراجي. هادي لازم ندير فيها نجري، ندير les pompes، نخدم شوية كرشي gainage، غنديرو فيها تبحيره ان شاء الله يا ربي. رانا في شاطئ بيكيني ولا كيما عيطولو بكري سطوره. الله يبارك جو مليح والله على الكيف، جو تاع بحيرة. هذا كيما تشوفوا ال port تاع سكيكدا، هذا هو. انا شوية ونرجع نشرو الباراجي ندير l'entraînement تاعي، كان كتب ربي ندير فيها شي بحيرة ونروح. لقيتوني عاد وصلت للبحر في باراجي، هاي ال vélo ندير فيها جريه خفيفة ان شاء الله، بعد نرجع لكم. هكذا la famille، الجو على الكيف الله يبارك. لقيتوني هذا ومفضيت الحصة التدريبية، شوية جريت، نخدم شوية les pompes، كرشي gainage، لعبت بالبانو. درك ان شاء الله نروح نعوم. والله باش صورش بالسيف، باش حكمت لي تليفون في ال vélo، نحطها في ال vélo ونصور هكذا. نروح نعوم بعدين لا ربي تريح، او toujours بالشبيبه ان شاء الله ما نطيحوش يا ربي، ان شاء الله ما نطيحوش. ان شاء الله في مرحلة العودة يقدوا روحهم ويجيبوا لنا كاش يدعمونا شوية في joueurs مليح، ان شاء الله ما نطيحوش يا ربي. ديما شبيبة سكيكدة ديما. الله تشوف بحيرة فورة قدام رمضان على الكيف صح، وبارد شوية، واش كي تخرج تسخن على الكيف، ما جو سخون برا. الآن وصلنا إلى نهاية الفيديو، إن شاء الله ال vlog تاع اليوم نال عجبكم، درت لكم جولة خفيفة شواطئ تاع سكيكدة، وأنا هذاك هو درت فيها entraînement، زادت بحيرة قدام شهر رمضان. نتمنى يدخل عليكم شهر رمضان بالصحة والهنا والعافية إن شاء الله، كامل la famille تاعكم، ربي يعطيكم ما تمناو خوتي، كيما نقول لكم الصبر صبروا، إن شاء الله في والديكم، إن شاء الله في سلاشكم، ما تنساو زاد sport مليح تحميكم من الامراض. ولا عنده كاش سؤال ولا استفسار ولا حاب ندير له فيديو ما كاين حتى مشكل، يرسل لي برك في الخاص في حسابي على انستغرام او فيسبوك، ولا خلي لي commentaire في les vidéos. من فضلكم زاد ما تنساوش الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد. واللي دعمونا كامل نقول لكم شكرا شكرا على الدعم تاعكم المتواصل بالصفحات بالاصدقاء تاع انستغرام وفيسبوك، ربي يحفظكم. ان شاء الله مازالوا des vidéos خلاف مليح، des vlogs مليح ان شاء الله. نقول لكم الان ان شاء الله في روحكم ملتقانا في فيديو خلاص. السلام عليكم.